والسلام على من هو أولى بهما من الكل شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الكل ونشهد أن من لا نبي بعده ولا رسول الذي بعث إلى الكل محمود الأنبياء محبوب للكل هاديا أعبد الكل شفقة رأفة كافة رحمة للعالمين أسوة شفقة أول المسلمين عازما عازقا برهن على الوحدة بين الوحدة عزم الوحدة بالبراهين من الأنبياء ومن خلق كل عبد الله ونبيه ورسول رب العالمين إماما إكراما للكل أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم الآية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
على المرسلين والحمد لله. الحمد لله أولا وآخرا، له الحمد في الأولى والآخرة، له الحكم وله الحمد يحيي ويميت، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد حبينا محمد رزينا محمد تقينا محمد اتقانا محمد ارزانا محمد اولانا محمد اعلانا محمد ارفعنا اجرنا ادارنا ازرفنا اشرفنا محمد. اللهم صل على محمد ایماننا محمد عنواننا محمد فرقاننا محمد قرآننا محمد اعلاننا محمد الفت عظمت عظمت شوکت قوتنا محمد دلیلنا محمد جمیلنا محمد عظیمنا محمد در یتیمنا محمد اصل مبیننا محمد معیننا محمد امیننا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جمل جمال محمد کمل کمال محمد اعمال محمد انوال محمد احوال محمد یمین یعول شمال محمد بخت تخت محمد نظم وزم جسم رسم اصل وصل عدل عدل محمد. اللهم صل على محمد نظم محمد وزم محمد عذر محمد عذر محمد جزر محمد روضت قبر محمد جدار نظر محمد ظہر عصر محمد حنین بدر محمد اشار فجر محمد بحر بر محمد نصب جزم محمد عزم جسد محمد جسد روح بطوع بطوع جطوع عضوع شوع نزوع محمد. اللهم صل على نظم محمد وزم محمد عزلت محمد خلوت تلوت طلعت سطوت جذبت نسبت محمد. اللهم صل على نظم محمد اعلان محمد قرآن محمد ازبان محمد اذعان محمد ایمان اعلان عنوان فرقان محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم جمال محمد جلال محمد اغال محمد اعمال محمد اقنال محمد اقوال محمد محل محمد بزل محمد نظم محمد جنان محمد لسان محمد کتفین محمد شرکین بحرین حالین طاقین نظمین وزمین حسن ابی عبداللہ الحسن وحسین محمد. اللهم صل على نزید محمد
عظیم محمد فضیل محمد عتیق محمد صدیق محمد اللہم صلی علی نصاب ایاب ذہاب عذاب عتاب خطاب کتاب عمر ابن الخطاب محمد اللہم صلی علی عنوان محمد اعلان محمد عنفوان محمد قلب جنان محمد لسان بیان عثمان محمد صلی علی محمد حبی تقی وقی علی محمد اللہم صلی علی عادرت محمد ناظمت محمد حجت قاہرت باہرت متقنت مطہرت مزبرت جازرت فاطمت محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم ثم صلی علیہ ملتانی